السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين جميعا. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا جميعا رمضان. بشكر أستاذة الدكتورة سونيا أستاذ الدكتور أسامة على دعوتي للمشاركة في المؤتمر. دي يمكن تاني أو تالت سنة أكون معاهم، وإن شاء الله بإذن الله مع بعض على طول بإذن الله. وشكرا على التجمع العلمي الرائع والمحاضرات الممتازة أستاذ الدكتور نادر أستاذ الدكتور طارق. ونخرج شوية من الموضوع بحاجة تانية وهي الهوبنج كاف. حد شاف فيكم حالة هوبنج كاف على مدار السنة اللي فاتت؟ حد شاف؟ هو غالبا انت شفت، ويمكن تكون عدت عليك بشكل ما من الاشكال. فخلينا نشوف كده مع بعض احنا بنتكلم عن ايه النهارده. احنا السنه اللي قبل اللي فاتت كان كتير جدا. يس بس انا عايزه اقول لكم ان انا اول امبارح كانت عندي حاله في العياده. الهوبنج كاف الحقيقه هي مش كحه فقط لا غير. طيب قبل ما نتكلم عن الهوبنج كاف وتعليقا على كلام زمايلي كلهم، خلينا نتفق على حاجه بالنسبه للكرونيك كاف او الكاف. مش اي كحه هي برونكيال ازمه، مش اي كحه تساوي نيبيولايزيشن، ومش اي كحه تساوي استيرويدز باشكالها المختلفه، ومش اي كحه تساوي انجكشن انتي بايوتيك اللي كلنا عارفينه وماشيين عليه، ومش كل كحه تساوي كاف سبريسنت او ميكوليتيك ميديكيشن، ومش كل كحه هنبعت العيان يعمل راديولوجي ويعمل سي تي. ويكفينا ان احنا واولادنا واحفادنا والاجيال كلها تعرضت لسي تي خلال السنتين اللي فاتوا. الله اعلم الامباكت قدام شويه هيبقى شكله عامل ازاي. يبقى اذا مش اي عيان بيجي لك في العياده بيكح هتعمل له الحاجات دي. بليز دونت دو ذس. احنا بنتكلم عن هوبنج كاف، احنا الحقيقه معتقدين ان احنا عشان بناخد التطعيم الدي بي تي اللي بيتاخد في 2 و4 و6 وجرعه ثانيه عند 18 شهر، فاحنا امنا شر الهوبنج كاف. الحقيقه this is not the case. خلينا نشوف مع بعض الكحه المميزه. الحقيقه الريسيرش ده او البيبر دي معموله جاست 2021 وبتتكلم على الباثوجينيستي والفيرولانس اوف بورداتيلا بيرتاسس. الحقيقه الكلام المكتوب فيها يخض جدا جدا. مكتوب ان برغم ان احنا عندنا جلوبال فاكسينيشن كفرج للبرتصص يعدي 85% على مستوى العالم، الموست ريسنت موديلز قالت ان في 24 مليون حاله سنويا، واكثر من 160 الف حاله ديس في اطفال اقل من 5 سنين ديو تو هوبنج كاف. كود يو ايماجين ذس في حاجه بتتاخد تطعيماتها 2 و4 و6 و18. ده بيبر منشوره 2021، وبالتالي احنا عندنا مشكله فعلا. الحقيقه الهوبنج كاف مش بس كحه عاديه، احنا بنتكلم على كحه مخيفه، واللي شاف طفل بيكح كحه السعال الديكي هيعرف يعني ايه كحه مخيفه. الحقيقه it's a highly infectious cough، وهنعرف يعني ايه highly infectious. it's a prolonged cough. It's cough with complication. إذا هي دي بنتكلم على كحة مش عادية بكل المقاييس. Please take care. It's a frightening cough الحقيقة. الكافينج non-stop and it can be very dangerous. حتى بيسموها coughing fit، زي ما يكون بالظبط بنتكلم على convulsions. Extremely stressful and to become concerning to the parents. الحقيقة أنا جايبة ده فيديو علشان تسمعوا صوت الكحة. يمكن دي مش من اليوتيوب، دي اكشوال كيس، دي لايف كيس. هذا الطفل كان بيعالج على انه برونكيال ازمه. الحقيقه انا عايزه اقول لكم بس تعليقات الامهات لما شافت الطفل اللي ابنها عنده هذا الكلام. البرتصص left my child exhausted because he could cough continuously until he turned blue and throw up gasping for breath. وعند عمر سنه، دي برضو تعليق ام تانية بتقول انه ابني عمره شهر واحد بس he was hospitalized لمده 10 ايام واتحط على continuous monitoring and وخد intravenous medication واخيرا ventilated. فاحنا ريالي بنتكلم على a very bad type of cough. It's a highly infectious cough. كفايه اقول لكم ان انت لو قاعد في العياده بتاعتك وفي ولد طفل عنده هوبنج كاف وقاعد بره among الناس اللي قاعدين في العياده 80% secondary attack rate. It's very dangerous. من بالظبط كده السنه اللي فاتت دخلت بمر في وحده الصدر مستشفى الاطفال جامعه عين شمس الحقيقه، ولقيت طفل بالكاركترستيك كاف،
وقاعد في الوحده وحواليه حوالي 5-6 اطفال، فاعتبر ال5-6 دول اطفال موضوعهم انتهى. all كوت الهوبنج كاف، وبالتالي السكندري اتاك ريت حوالي 80%. اتس ا prolonged أسوأ والأسوأ ان الهوبن كاف كان بي ريبيتد، لان ولا الانفكشن ذات نفسها ولا الاميونيزيشن بروفايد لايف لونج اميونيتي. فاحنا بنتكلم الحقيقه على مشكله مش قليله. سو الهوبن كاف هي الشكل اللي احنا كلنا درسناه واحنا طلبه، برولونجد باروكسيزمال كاف اللي بتنتهي في انسبيراتوري هوب. وعايزه اقول لكم ان مش في كل الاحوال بنقدر نسمع الانسبيراتوري هوب. الكلينيكال بيكتشر بتاعتها الحقيقه فاريبل وبتختلف حسب الايدج وحسب الهيستوري اوف بريفيوس اكسبوجر للهوبن كاف او للفاكسينيشن. الهوبن كاف في طفل اقل من شهر الحقيقه بتمثل مشكله كبيره. الاطفال اللي اقل من شهر الريسك انه يجي له سيفير بيرتاسس الحقيقه ولايف ثريتنينج كومبليكيشن از فيري هاي. هو يقدر يجي له ليه؟ طب هيجي له ليه؟ طفل عمره شهر، هنشوف كده مع بعض. وبالتالي لو انا عندي 50% about 50% من البيبيز اللي اقل من سنه واللي جالهم بيرتاسس احتاجوا هوسبيتاليزيشن، ومع نحسب النسب كده بالظبط، 1 من كل 4 بيجي له نيمونيا، 1 من كل 100 بيجي له كونفالجنز، 3 من كل 5 بيجي لهم ابنيا، 1% بيبقى ديس. وبالتالي اكشولي ارقام الهوبن كاف ارقام مزعجه. الايفكت اوف بيرتاسس توكسين على الابر ريسبيراتوري ابيثيليوم للمعرفه بس بيعمل ديستربنس للتايت جانكشن، بيعمل انهبيشن للفاجوسايتوزس، هي تاثير البيرتاسس توكسين على الابر ريسبيراتوري ابيثيليوم ان افري ستيب. سو الكلينيكال فيتشر اوف هوبن كاف الحقيقه عندنا انكوبيشن بيريود بيبقى من 5 ل 10 ايام، على في اعلى حاجه 21 يوم يبدا بعدها الكتارال ستيج. ما تقدرش تميزه باي حال من الاحوال عن اي ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. بياخد من 1 to 2 ويكس ويبدا العيان يجي له الباروكسيزمال اتاكس اوف كاف اللي بتقعد من 1 to 6 ويكس. متخيلين طفل يفضل يكح من 1 to 6 ويكس؟ وكمان يدخل بعدها في الكونفاليسنت ستيج. الطفل بيبقى هايلي انفكشوس من ساعه ما تبدا الكتارال ستيج لغايه 3 اسابيع من حدوث الباروكسيزمال الكف. طب ما انا عندي فاكسين وباخد الفاكسين والفاكسين اوبليجاتوري. تعالوا نجاوب مع بعض كده 3 اسئله. هو فعلا ما زال مشكله؟ هو في اندر ريبورتنج احنا بنشوف الحالات دي ومحدش بيبلغ عنها، ولا هو رجع تاني؟ احنا كده نحاول مع بعض نجاوب ال3 اسئله دول. هو مشكله؟ الحقيقه دي احصائيات معموله من سنه 45 ل 2015، وزي ما انتم شايفين البيرتاسس كان نزل ثم رجع مره ثانيه. سو وي هاف ا بروبلم. نيجي تاني 2012 اتقال عن السي دي سي ان احنا بقى عندنا ريسيرنج لظهور الهوبن كاف مره تانية، وقالوا ان بدا تحصل ابيديميكس وظهور حالات في اماكن مختلفه من العالم. كمان مهم قوي ادي بيبر تاني معموله 2017 عاملاها الدبليو اتش او، وبتقول ان احنا بنرصد حوالي 16 مليون كيس اوف بيرتاسس، منهم 195 الف ديس في الاطفال. سو ريلي وي هاف ا بروبلم. كان ده 2017. متابعه الحالات من 1990 ل 2019 زي ما انتم شايفين النسب بتاعت الاطفال اللي اقل من سنه اللي هم الحقيقه البيرتاسس بتبهدلهم تماما ما يزالوا هم اعلى من اي مرحله عمريه اخرى. الارقام دي معموله ل 2019 ريبورت الحقيقه ارقام مفزعه، وبتقول لو خدتوا بالكم كده من التوتال ادي عدد الحالات تقريبا الدبل. ولما اتعملت الانسيدنس ادي المنظر الانسيدنس 2018 الحقيقه و2019 هنجد ان الاعداد كلها بقت اعداد كبيره. سو وي ار فيسنج ريلي ا بروبلم. طيب الحاله الثانيه، هل احنا عندنا اندر ريبورتنج؟ يعني احنا بنشوف حالات البيرتاسس فعلا لكن ما بنعرفهاش؟ اكشولي يس. ليه بيحصل هذا الكلام؟
دي كل الاسباب. الحالات اللي احنا بنشخصها بالبرتصص بالتيبيكال بيكتشر تمثل فقط لا غير 12% من حالات البرتصص، لكن اكشولي بقيه الحالات كلها نوت ريبورتد. هي نوت ريبورتنج ليه؟ اما ان احنا الديزيز فاريابيليتي بيجي بشكل مختلف، يا اما ان احنا عندنا اندر كونسلتيشن الاهل بيعالجوا المساله في البيت لغايه ما بتعدي الفتره، او اندر دايجنوزس، او احنا كدكاتره مش منتبهين قوي لوجود الهوبن كاف، او ان الكيس ديفينيشن مش واضحه قوي بالنسبه لنا، وبالتالي ناخد بالنا. الاندر دايجنوزس ليه؟ لان احنا في المراحل الاولى في الكاتارال ستيج انت فقط لا غير هتلاقي عيان عنده شويه راينايتس، شويه كحه، اكزهوستد، بس فقط لا غير، وما بتقدرش نشخصها الا اذا ظهر معاك الكاركترستيك كف ومعاها الهوب. طب ما ظهرش الهوب اي دونت ثينك ان احنا هنقدر نشخصها. اذا انا محتاجه اشوف المنظر ده عشان اشخص، والمنظر ده الحقيقه مش في كل الحالات، وهنشوف مع بعض الادوليسنس بيجوا بانهي شكل. احنا عندنا اندر ريبورتنج اجين لان احنا عندنا انكونسيستنت كيس ديفينيشن. انت عشان تشخص هوبن كاف انت عايز الكاركترستيك كلينيكال بيكتشر، وعايز تعمل some laboratory investigations، وعايز تتاكد انه على احتكاك بحاله عندها هوبن كاف. على ارض الواقع احنا ما عندناش الكلام ده. اذا الحالات كلها تبقى بالنسبه لنا probable cases اكتر منها confirmed cases. ليه عندنا اندر ريبورتنج؟ لان الاشكال مختلفه. يعني مثلا الطفل الصغير قوي ممكن يجي بالكاركترستيك هوب، الطفل الاكبر يجي بكحه عاديه، الطفل الادوليسنت يجي بشويه كحه every now and then، وبالتالي في عندنا وايد فاريابيليتي الحقيقه في البرزنتيشن وفي الكلينيكال بيكتشر، وده بيخلي عمليه انك تشخص حالات الهوبن كاف الحقيقه صعبه. هل ممكن تيجي حاله هوبن كاف وما يبقاش فيها سيمتومز؟ يس، ممكن ما يبقاش فيه غير فيري مايلد سيمتومز، وخطوره الموضوع انه هيمثل مشكله كبيره. يعني لو جه حد من الادوليسنس الكبار والطفل والاسره دي فيها طفل صغير حديث الولاده لسه عمره شهر، الطفل ده هيتعرض للهوبن كاف من غير ما حد يدرى السورس اوف انفكشن بتاعته اخبارها ايه. سو المايلد كيسز تمثل بالنسبه لنا مشكله عشان خاطر الهاي انفكشوس، ان الهوبن كاف از هايلي انفكشوس. ليه كمان في اندر ريبورتنج؟ لان انت عندك فيري ديفيكولت ان دايجنوسيس، بمعنى ان انا سالت المعامل بتاعت مصر كلها هل اقدر اشخص الهوبن كاف على مستوى اللاب؟ نو انسر. انت ممكن الاول دي كل وسائل للتشخيص ولا واحده منهم الحقيقه افيلابل، وحتى لو في حد كان منهم افيلابل فانت عندك فترات زمنيه معينه للتشخيص، بمعنى اول اسبوعين بس عشان تعمل كلتشر من السبيوتم وتتاكد من وجود البورداتيلا بيرتاسس، PCR في اول 4 أسابيع بس، اما السيرولوجي يبدا من الاسبوع الثاني. اذا انت لو عملت انفستيجيشنز في مكان مش في وقتها انت ديفينتلي مش ممكن هتوصل الى الدايجنوسيس. ولا هو احنا ما عندناش مشكله اطلاقا في اي حاجه، لكن البرتصص راجع تاني زي اي ديزيز بيجي عليه وقت يختفي ووقت يرجع مره تانيه. هل البرتصص رجع؟ هل ده يمثل مشكله؟ طب نشوف كده. واذا كان رجع هل نتيجه الويننج اميونيتي بروديوسد باي فاكسين، انا باخد فاكسين 2 و4 و6 و18، هل الاميونيتي بتاعته بتقل بمرور الوقت؟ ولا الفاكسين افيكاسي قلت؟ ولا انتيجينيك ديفرنسز بين الفاكسين اللي انا بديه وما بين السترين بتاع الهوبن كاف الموجود اليومين دول؟ ولا انا ما بديش اوبليجاتوري بيرتاسس فاكسين لمرحله عمريه زي مراحل الادوليسنس؟ ولا انا عندي ديفكتيف ما بدورش على البيرتاسس في اي مكان وبالتالي مش عارف نسبته قد ايه؟ ولا عندي مشكله ان في حاجه تانية بتعمل نفس الصوره اللي هي البورداتيلا بارا بيرتاسس تديك الهوبن كاف والفاكسين ما بيغطيهاش؟ ولا الفاكسين الاورجانيزم ذات نفسه بيحاول ان هو يعدي الفاكسين وبالتالي بدا يحصل له سام انتيجينيك تشينجز؟ كل دي اسباب مقترحه ان ممكن تكون هذه الاسباب. كلنا عارفين ان احنا ما بندي الفاكسين للاطفال 2 و4 و6 متوقعين الطفل يسخن ومكانه يورم و كل الكلام ده كله، وبنتهم في التوقيت دون البرتصص هو المتهم في الجزء ده من الفاكسين، وبالتالي كتير جدا من الامهات بدات تلجا انها تاخد النوع الجديد من الفاكسين which is the acellular type of pertussis. هل هم محقين في الكلام ده ولا مش محقين؟ هنشوف مع بعض. الحقيقه ان الطفل الصغير لغايه اول شهرين هو ما عندوش اميونيتي ومفيش حاجه بتنتقل له من الام، هو بيصبح اميون من ساعه ما بدا ياخد الفاكسين. لكن خد بالك كل الفاكسين كفرج والاميونيتي اللي بيعملها الفاكسين بتقل تدريجيا لغايه ما بنوصل لمرحله الادوليسنس. اذا انا ما اديتش بوستر عند مرحله الادوليسنس انا ما عنديش اي اميونيتي للاطفال دول، وبالتالي هو لو اتعرض لهذا الاورجانيزم اعمل حسابك هو هيكون مصدر عدوى للريسك فاكتور دول. وات اباوت بقى الناس الكبار زي حالاتنا كده او الجدات والكلام ده كله، الحقيقه ما عندهمش اي اميونيتي للهوبن كاف اطلاقا، وبالتالي انا اذا جاني الاورجانيزم وتعاملت مع طفل حديث الولاده قد امثل خطر بالنسبه له وامثل سورس اوف انفكشن. هل احنا لما غيرنا نوعيه الفاكسين بتاعتنا بعد ما كنا بناخد الهول سيل وبقينا ناخد الاسيلور تايب هل احنا خسرنا؟ مين موافق على الفكره دي؟ هل احنا خسرنا؟
انتوا عارفين امهات بتيجي تقول لك انا حاجه ادفع ثمن التطعيم عندك في العياده عشان تديني النوع اللي ما بيسخنش. ما سمعتوش الكلام ده؟ تمام. وبتيجي تدفع ثمن التطعيم ومش عايزه تروح تاخده في الصحه عشان التطعيم بتاع الصحه بيسخن. السخونيه والورم والكلام ده كله ناتج من البرتصص. فبتيجي الام تقول لك انا لا اديني من فضلك اللي ما بيسخنش. انا عندي 2 تايب، الهول سيل فاكسين والاسيلولار فاكسين. ومع الحملات الاعلاميه والطفل اتشنج وانا مش عارفه هديله الثنائي و بدات الناس تفكر انها تاخد الاسيلولار تايب. هل احنا خسرنا لما عملنا شيفت من الهول سيل للاسيلولار؟ هل احنا خسرنا؟ مين موافق؟ اوكي، طب خلينا نشوف الكلام ده اذا كان الكلام ده مظبوط ولا لا. نبص كده. دي WHO عامله البيبر دي 2015 بتقارن ما بين الهول سيل وبين الاسيلولار بيرتصص. وقالت الاثنين هايلي افكتيف، الاثنين بنفس الكفاءه تماما. ما يفرق بينهم هو البيريود اوف بروتكشن. الاسيلولار بيرتصص البيريود اوف بروتكشن بتاعتها لا تتعدى 6 سنين، بينما الهول سيل ممكن يعدي اكتر من كده. وبالتالي الفرق في الموضوع ليس كفاءه الفاكسين في الحمايه، ولكن الفتره الزمنيه اللي بيديها الحمايه من هذا الفاكسين. وبالتالي هنسال نفسنا انا هدي الهول سيل ولا هدي الاسيلولار؟ طبعا لراي الامهات ان انا عايزه حاجه ما تسخنش وحاجه ما افضلش اعمل لها كمادات. هل الاسيلولار بيرتصص عنده مشكله؟ الحقيقه اتحطت نظريات كتير قوي اذا كان كميه الانتيجين اللي فيه مش كفايه، او ان هو ده مش كروس ماتشنج مع البرديلا بيرتصص. اسباب كتير جدا، لكن هنوصل في الاخر لان لو انا عندي طفلين، واحد واخد الهول سيل وواحد واخد الاسيلولار بيرتصص، بعد 4 ل5 سنين من اخذ التطعيم الطفل اللي واخد الاسيلولار بيرتصص اكثر عرضه لانه يجي له انفكشن تاني من الطفل اللي واخد الهول سيل بيرتصص ده. اذا اول 5 سنين هم الاثنين ذا سيم افكت، لكن بعد كده البروتكشن باور بتاعتهم الحقيقه بتقل. ليه نتيجه ليه الكلام ده بيحصل؟ لان ان الهول سيل بيرتصص بيشتغل على التي هيلبر 17 بينما الثاني بيشتغل على التي هيلبر 2، وبالتالي الفتره الزمنيه من البروتكشن بتكون اقل. وبالتالي احنا طبعا انتوا عارفين دي انواع الفاكسينز اللي موجوده في اللي تحتوي على الاسيلولار بيرتصص. السؤال بقى انا هطوع الام واديها ولا لا؟ مين هيطوع الام ويدي الاسيلولار بيرتصص ومين هيصر على الهول سيل بيرتصص؟ اوكي نشوف. WHO الحقيقه وقفت موقف ممتاز، قالت يا جماعه انا يهمني في الاخر ان كل الناس تاخد التطعيم. اوكي طيب هناخد ده ولا ده؟ الحقيقه قالت البلاد اللي واخده الاسيلولار بيرتصص تكمل، والبلاد اللي واخده الهول سيل تكمل. طب ايه الفرق؟ قالت البلاد اللي بتاخد الاسيلولار بيرتصص لو سمحتوا هتعمل 2 حاجات زياده. نمره 1 انك هتدي للادوليسنت، ونمره 2 اللي هم المرحله بتاعت 11 و12 سنه، ونمره 2 ادي ماتيرنال فاكسينيشن عشان تقدر تحمي الاطفال حديثي الولاده. اذا انت مش قادر تعمل الاثنين دول بليز كونتينيو على الهول سيل بيرتصص which is very important. تمام. يبقى دي البوليسي اللي عملتها WHO، اللي ماشي كده يمشي كده، بس لازم يعمل ماتيرنال فاكسينيشن ويدي فاكسينيشن للادوليسنت، او انك تعمل الهول سيل بيرتصص فاكسين. الحقيقه كمان في حصل حاجه غريبه، ان الاورجانيزم اللي قدرنا نعزله من البيرتصص الجديده الحقيقه ينقصوا حاجه معينه اللي بيشتغل عليها الفاكسين. جزء معين زي ما انتم شايفينه كده اسمه بريكتين، هذا الجزء هو اللي بيشتغل عليه الفاكسين. فعشان الفاكسين عشان الاورجانيزم يظبط نفسه طلعت اورجانيزم جديد مفيش فيها الجزء ده، وبالتالي الفاكسين لا يعمل عليها. الحقيقه الكلام ده بنسميها ثيوري جديده كده بنسميها ريد كوين هايبوثيسيس، يعني معناها ان الاورجانيزم بيغير نفسه عشان يقدر يقاوم الفاكسين ويقدر يستمر معانا في الحياه. هل انا محتاج اعمل بيرتصص سيرفيلانس؟ الحقيقه طبعا انا محتاجه عشان اعرف حجم المشكله، وبالتالي اقدر اتعامل معاها بالشكل المطلوب واحدد مين البوبيوليشن ات ريسك واعرف اتعامل معاهم. ودي اهميه البيرتصص سيرفيلانس للاسف الشديد غير موجوده عندنا في مصر. كمان زي ما قلت لكم بدات تظهر البيرتصص الجديده البار بيرتصص. الحقيقه دي من الحاجات المهمه قوي اللي خلت الفاكسين مش فعال، ودي من الحاجات المهمه زي الهيموفيلس والبارا انفلونزا وبارا انفلونزا. اذا دي الاسباب اللي خلت الفاكسين برغم انه موجود وبرغم ان هو اوبليجاتوري لكن لا يعمل معانا بالقدر الكافي. احنا عرفنا المشكله، تفتكروا ممكن نحل هذه المشكله ازاي طالما ان الفاكسين مش عاطينا فتره بروتكشن كفايه؟ الحلول المحتاجه قدامنا نمره 1 ان انا ابدا اطعم الامهات. لما اطعم الامهات هقدر اوصل لكميه انتي بوديز توصل للطفل حديث الولاده، والكلام ده مهم. نمره 2 ان انا ادي الاطفال قبل ما يوصلوا شهرين، يعني ابدا اطعم الطفل وهو عمره شهر، وبالتالي احميه في الفتره الزمنيه الاولى. ثالث ميكانيزم كده اسمه كوكونينج استراتيجي، الاسم ده غريب بس هقول لكم ده يعني ايه.
او ادور على فاكسين تاني ما يسخنش الطفل لكن محافظ على نفس الاميونوجينيستي ونفس البروتكشن باور بتاعته، او ان انا ادي بوستر دوز للادوليسنت. كل دي سيوريز معموله. وات اباوت الفاكسينيشن في البريجنسي، الحقيقه كل البلاد معظمها دلوقتي بتدي تطعيم للامهات في فتره زمنيه معينه، وبيقيسوا الاجسام المضاده، وطبعا التطعيم مطلوب يتاخد من الاسبوع ال27 للاسبوع ال36. وانس عملت كده انت حميت النيوبورن في اول شهر من عمره. والحقيقه كل المنظمات مطلعه ريبورتس ان احنا لازم ندي الامهات هذا الكلام. وطبعا بعض المنظمات التانية قالت اذا ما قدرناش نعمل الكلام ده يبقى اتليست نعمل اكسلريتد كورس اوف فاكسينيشن، نطعم الطفل وهو عمره 6 أسابيع عشان نقدر نحميه. والكلام ده الحقيقه في منتهى الاهميه. الكوكون بقى ده عباره عن ايه؟ الحقيقه الاسم ده غريب شويه لكن هو اسم مشتق من ناحيه عالم الحيوانات، عباره عن يرقه بتحيط ببعض الاطوار الحشرات. الحقيقه بتقول ايه؟ اذا انا في طفل هيتولد النهارده والطفل ده هيروح بيته، من فضلك ما تروحوش الا اذا كان كل افراد الاسره تم تطعيمهم ضد البرتاسس فاكسين، وسبيشالي الجد والجده، لان هم اللي هيتعاملوا مع الطفل كمان ويفضلوا يبوسوا فيه. واذا جالي حد منهم جاله هوبن كاف فاعتبر ان الطفل اتعدى. اذا الكوكونينج ده مهم قوي. الطفل ده مش هيروح البيت الا لما كل افراد الاسره يتم تطعيمهم بالبرتاسس فاكسين. او ان انا ادي بوستر دوز للادوليسنت، اجي الطفل عنده 11 12 سنه اللي خلاص اوريدي انا متاكده 1000% وات ايفر التايب اوف فاكسين اللي خده ان ما عادش عنده بروتكشن، وبالتالي ابدا اطعمهم. وما ننساش ابدا دكاتره زمايلنا اللي بيشتغلوا في المحضن، ممكن قوي حضرتك يجي لك البرتاسس او يجي لك الهوبن كاف وانت مش هيجي لك الكاركترستيك، انت بس بتكح بقالك فتره طويله. تدخل المحضن وتفتح الحضانات وتبدا تتعامل مع الطفل وانت مصدر عدوى كبير للطفل. وبالتالي ده نصيحه كمان بتتوجه للاطفال اللي بتشتغل نيوناتولوجي ان هم they should be vaccinated ببوستر دوز من البرتاسس. دي مهمه قوي. انا بدي البوستر دوز لمين؟ بنديها اكشوالي للادوليسنت اللي هم 11 سنه ل 18 سنه، للادلت 19 ل 64، للتشيلدرن من 7 ل 10 اللي هم ما خدوش الفولي اميونايزيشن، للكبار اللي هيجي لهم طفل صغير يعني الجد والجده اللي هيجي لهم طفل صغير في الاسره. كمان في حاليا دلوقتي فاكسين اسمه بي لو برتاسس لو، يعني اكشوالي هو بيدي فول بروتكشن لكن ما بيديكش المشاكل بتاعه الفاكسين القديمه وهي السخونيه والورم. وهذا الفاكسين لحسن الحظ انه هيبقى موجود ان شاء الله باذن الله فيري سون. اللي احنا عايزين نعرفه مع بعض، برتاسس از ري ايمرجنج في الادلت وفي الادوليسنت بوبيوليشن. لازم يبقى عندك شك لما يكون الطفل عنده بيرزيستنت كاف، وانت حتى ايفن من غير هوب لازم تتوقع انه قد يكون هوبن كاف، سبيشال لو هي برولونج كاف وانت مش لاقي له سبب، سبيشال الاطفال اللي بتروح الحضانات. مهم جدا ان احنا نفهم الاميونيتي بتاعتنا بتقل بعد 5 أو 6 سنين، وبالتالي نحط كحكومه وكسياسه ان احنا نحط بروجرامز تاني للادوليسنت. مهم جدا ان احنا ندي التطعيم للمذرز بالتالي عشان نقدر نحمي الاطفال النيونيتس. الحقيقه الفاكسين في الامهات يفرق كتير جدا زي ما بيتعمل دلوقتي تيتانس. it should be also with the whooping cough and thank you.